ولا ولد جلد بزد نزب جذب تیب عیب رتب خطب کتف نطق جزم لا ثم نشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا لا نظم لا ولا وسم لا ولا رسم لا ولا قسم لا ولا قسم لا ولا جفن لا ولا جنان لا ولا بین لا ولا بنان لا ولا جنان لا ولا اجفان لا ولا عین لا این لا اذن لا عظم لا انسان لا انسان لا اطفان لا ولا لسان لا ولا حزب لا ولا تاب لا ولا قیت لا ولا شزر مزر لا بر بزم لا نظم جزم لا تابعت بلا قیت ولد لا جذب زوجت لا حوزت لا نوزت لا نظامت لا جزارتنا وزارتنا ازامتنا وشارتنا ولا مشیر له مقیر له منیر له مزیم له آدیا جدن حاضبا نظم قادما کزل قادرا جزل ناظرا قہر بابل البدر بابل البشر ناظما جزل ثم نشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له ونشهد ان سیدنا مؤیدنا وبیدنا وقیدنا ازہدنا واجدرنا وانذرنا واجہدنا واکبرنا واتقانا اولا ابدا اجلا اعلی عرفا انوا اعلانا ثم نشهد ان سیدنا سید ساداتنا سید عذاباتنا رونق جداماتنا بانی ایاماتنا ناظر بباداتنا ثم نشهد ان سیدنا محمدا اشهد ان من لا نبی بعد لا ولا رسول لا ولا عزول لا ولا وزول لا ولا قذب بعد لا ولا خلة بعد لا ولا نزبة بعد لا ولا جلة ولا جمة ولا نفرة ولا غفرة ولا حجرة ولا نزبة ولا حجة لا ولا بذابة لا ولا سنة بعد سنة ولا جلة بعد جلة ولا اطاعة بعد اطاعة ولا عبادة بعد عبادة ولا نظم بعد نظامة ولا قسم بعد قسامة ولا حب ولا بعد حبت لا ثم نشهد ان سیدنا سید اسادنا اساد عرفائنا عرفاء اکبرنا اکبر اجدرنا اجدر انورنا انور اولنا اول آخرنا آخر اعظمنا اعظم آخرنا انوانا اولانا عرفانا وحزوتنا وصدوتنا وسطوتنا وخلوتنا وجلوتنا امامتنا ہدایتنا رسالتنا ولایتنا امادتنا حجتنا ولزمتنا وملتنا وعلتنا وعصمتنا ونظمتنا عظامتنا نظامتنا صباحتنا ملاتنا ولایت اطاعت تلاوت جلاوت نزابت شرافت نزابتنا عصمت وخلوت وجلوت وجدتنا جدت ومدت وعدت وصدت صداقت صداقت ولایت وحشمتنا ثم نشهد ان سیدنا نشهد ان سیدنا اسعدنا سیدنا واسعدنا رفیقنا وارفقنا ضیاءنا وازوانا عنایتنا واعنانا بنایتنا وابنانا نظامتنا وانظمنا وانجمنا واحسننا واجملنا وامتننا واقوانا انظمنا راضی جزیلنا ہادی سبیلنا وحدت برب جلیلنا نازن جزیمنا عادل قدیمنا بصدر مبین جبین قدیم نسیم بدر یتیم وبحر نمیم ثم نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا نشهد ان مؤيدنا نشهد ان أيدنا نشهد ان ناظرنا نشهد ان هادينا نشهد ان خازمنا نشهد ان خازننا وقاسمنا ودازمنا ورازمنا وتالينا ومطلوعنا احمدنا وحميدنا محمودنا بحمدتنا بحمودتنا بحمادتنا بنزابتنا بركازتنا بولایتنا ولی بولایا نبی بنبوہ رسول برسالہ صدیق بصداقہ اول باولیہ قسما بعظمیہ ناظما بنظامہ
تالیا بتلاوہ حازما بحزامہ قازما بقزامہ حجت بحجج الباہرۃ الطاہرۃ القاہرۃ الجازمہ ناظمۃ المتقنۃ المزمرۃ المجمرۃ المصرفۃ المشرفہ اللهم نشهد ان سیدنا مؤیدنا سیدنا مؤیدنا سبحان اللہ نشهد ان سیدنا سید امامتنا سید آسمانا سید السنتنا سید اجوہتنا سید اوجدنا سید ناظمن سید عابدن سید عالمن سید اکبدن سید اکبرن سید انورن سید عاملن سید عرفان اولا سیدن اکبر الانزا سیدن اتقن اتقا اولا بقول بحال جمال منال وقت و اقبال احتمال و علاج و نزاج و معراج و صدمت الجذبت الاکبت الادرا الى سدرا الى منتهى العلا ثم اوحى الى ربك اللہ نشهد ان سیدنا و سید ساداتنا سیدا مسعودا سیدا کبیرا سیدا محمودا سیدا حبیبا نصیبا نجیبا حسیبا کسیبا عجیب الحاشیتین صادر الدارین امام الحالین والکولین امام الکمل والطرر والبرر والعظم والنظم والخلی والاحبب والاجدب والاجبر الاجبر والاکبر والآمر آمرنا آتقنا آسبنا آنسنا آبرنا احکمنا ثم نشهد ان سیدنا